لو فتحتي الباب ولقيتي انجي الصغيرة تقولي لها ايه النهارده؟ خدها في حضني اطبطب عليها اقول لها اهدي. والله كل حاجه بتحصل في وقتها، كل حاجه بتحصل في وقتها، كله بوقته. اللي ليكي نصيب فيه جاي هيجي وبوقته، مالكيش نصيب فيه مش هيجي ومش خير ليكي، مش بتاعك، خير لاخرين مش خير ليكي. انت مش نوعك ده. لو كان في خير كان جه، ويمكن هو خير لحد تاني لانه هو الحد التاني ده جاهز ومستعد لاستقباله، انت مش جاهزه ومستعده لاستقباله. ايه رايك؟ لما تبقي جاهزه ومستعده لاستقباله هيجي. ايه الحاجة اللي كان نفسك النهارده تقوليها لأهلك لو كانوا موجودين؟ اقول لهم شكرا بجد، يعني هم عملوا كل اللي يقدروا عليه على قد معرفتهم، اللي كانوا يعرفوه عملوا. فانا بقول لهم شكرا. انا حاسه ان هم يعني ربوني كويس وربوني بضمير. مامتي ربتني بضمير جدا، بابايا رباني ودلعني واداني كل الحنيه والحب، وهم فعلا كانوا بيغمروني بكل الحب. و هم مش ملائكه، هم مش بير يعني. هم انا كنت في وقت من الاوقات بيتر شويه، لانه يعني كنت بشوف ان هم بس ام واب. هم مش ام واب بس، هم بني ادمين، بني ادمين باحتياجاتهم، بقراراتهم كبني ادمين، بغلطاتهم، باللي يقدروا عليه وباللي يعرفوه. بس باللي يعرفوه، البني ادمين اللي كانوا عليه وكانوا عارفينه ادوني اقصى ما عندهم من حب ومن تربيه ومن احتواء. وحتى لو في حياتهم هم كانوا متلخبطين او لكن when it comes to me they gave you everything. they gave me everything. شبعوني حب وشبعوني حنيه واهتمام وتربيه. I really appreciate and I'm blessed انه هم كانوا اهلي. بس وحشوني اكيد، يعني هم they are in a better place وفخورين بيكي وفخورين بالبني آدمة اللي قدامي اللي كلها حب وعطاء وبتدي سعادة وحب مش بس لعائلتها، لكل الناس اللي بيحبوها. انتي حبيبتي مش عايزة لا انت بالعكس، انت عارفة يعني يمكن انا بسألك السؤال ده لانه بحس انك عندك طاقة امومة مش بس مع بنتك بس مع اللي بيقعد معاكي. قد كده كريمة وعندك عطاء في النصيحة اللي بتديها وده بس هما كانوا كده، هما كانوا كده and it shows ويعني الفضل يرجع ليهم للبني آدمة الجميلة اللي خليني انا اعيط دلوقتي.